إمبراطوريات تحكم شوارع العالم السفلي، أباطرتها يتقلبون بالأموال والثراء الفاحش بين علية قوم العالم العلوي في هذه الشوارع والأحياء الممتدة على اتساع الكوكب. هم القانون والقانون هم، بالبطش والقتل والانتقام والتعذيب والاغتصاب. يفرضون قواعد اللعبة، لا كلمة تعلو فوق كلمتهم. يبتزون ويرشون السياسيين والقادة وحتى زعماء الدول. لديهم سجونهم ومؤسساتهم ومستشفياتهم وحتى مدارسهم. يغرقون مدنا ودولا بالمخدرات والسلاح والدعارة المنظمة والقمار. كل شيء مباح من أجل المال والسطوة والنفوذ. ومن يعترض أو يتأفف لا مكان للرحمة هنا. وحدهما حياة وشرف رجل العصابات مصانتان، أما بقية الحيوات مجرد تفاصيل. كل جهود إيقاف هذه العصابات عاجزة عن لجم هذا الجحيم. وآخر السلسلة اعتقال أحد زعماء مافيا كالابريا الإيطالية ببرشلونة. إلا أن لا فرح يعتد به هنا. بغالب الأمر أنه سيخرج قريبا كما معظم زعماء المافيات قبله، إما فارا من سجنه بقوة السلاح أو بصفقة فساد. فما هي أخطر مافيات وعصابات العالم؟ وكيف تحكم مدنا وأحياء وشوارعا على اتساع الأرض لتحقيق إيرادات بالمليارات تعجز عنها دول وشركات عملاقة؟ ياكوزا اليابانية إحدى أقدم العصابات بالتاريخ والمستمرة حتى اليوم، إذ تأسست قبل مئات السنين على يد قطاع طرق ومحاربين منفيين من جيش الإمبراطور. لكن مافيا ياكوزا باتت اليوم بين أكبر المنظمات الإجرامية المعروفة في العالم وأكثرها تنظيما، وتحتكر نصف سوق الجريمة في اليابان بالسيطرة على تجارة السلاح والمخدرات والدعارة. ويبلغ دخلها 80 مليار دولار سنويا، وهي متحكمة بكثير من عصابات شرق آسيا الأخرى، مثل مجموعة الثلاثيات الصينية التي تكون خليطا من المجرمين المفككين المرتبطين بعلاقات أسرية. بينما يتميز أعضاء مافيا ياكوزا وعددهم نحو 39 ألف رجل وامرأة بالتنظيم الكبير وفق تراتبية هرمية معقدة. كما ترتبط هذه المافيا بعلاقات وثيقة للغاية مع كبار السياسيين، ولها العديد من التشابكات في الأعمال اليومية في اليابان، حتى بات لديهم مقر خاص بهم وبطاقات عمل رسمية للشركات، إضافة لسيارات فاخرة وطائرات خاصة ومروحيات. كما يشترط بأفرادها تقديم الولاء التام لياكوزا ووسم أجسادهم بوشومات تعبيرا عن انتمائهم للعصابة. ونادرا ما يمكن إيجاد عضو من العصابة بأصابع كاملة، حيث يقطع أي عضو من المجموعة إصبع لإظهار ندمه إذا فشل بمهمة ما. ورغم أنهم يحاولون تنفيذ أعمالهم بالحد الأدنى من العنف، وينفذون مشاريع وأعمال إنسانية خاصة للفقراء، لكنهم مستعدون لتنفيذ أفظع الجرائم حال اقتضى الأمر لترسيخ سلطانهم. ولم تفلح ضغوط الحكومة اليابانية بالحد من أنشطة ياكوزا التي باتت مافيا تجسد دولة داخل دولة اليابان. كامورا وأندرانخيتا الإيطاليتين هي النهب المنظم، هدفها النهائي إحداث الشر. هكذا يصف المؤرخون الإيطاليون كامورا أخطر وأقدم مافيا في البلاد، إذ يعود تاريخها إلى القرن 18 عندما ظهرت على شكل عصابة من المساجين. كسبوا بعد خروجهم من السجن نفوذا سياسيا، مستفيدين من فترة الخلافات السياسية في إيطاليا حينها، لتتطور هذه العصابة وتفرض نفوذها بادية من مدينة نابولي، على عكس المافيا الصقلية التي نشأت في الريف. وحاليا باتت إيرادات مافيا كامورا من الجريمة المنظمة تقترب من 5 مليار دولار سنويا، ويدخل في عدادها نحو 10,000 رجل عصابات. كما بات العنصر النسوي يلعب دورا بارزا داخل هياكل المافيا بسبب تعدد الاعتقالات والاغتيالات لقيادات المافيا ورجالها. ما حد بكامورا الابتعاد عن نموذج التنظيم القائم على القيادة المركزية، بحيث باتت تنتمي إلى العصابة حوالي 111 من عشائر كامورا الموزعة بالبلاد، وتحكم كامورا سلطتها على مناطقها
بمستويات عالية من العنف والتنكيل، فهي اليوم الأكثر تأثيراً في المافيا الإيطالية جراء العدد الكبير لأفرادها ومستوى نفوذهم وسلطتهم الاقتصادية، وإضافة إلى أنشطتها الإجرامية المرتبطة بالسلاح والمخدرات والدعارة والحياة الليلية وغسيل الأموال. تسيطر مافيا كامورا على عدد من الشركات المشروعة في جميع أنحاء إيطاليا، ولديها سمعة سيئة للغاية وخاصة بين السكان المحليين لأنها تقوم بابتزازهم، وثمن عدم الدفع غالبا ما يكون الحرق أو الموت. في ظل غياب أي محاسبة بسبب استخدام كامورا كل من الرشوة والعنف للتأثير على السياسيين المحليين وتحويل القانون لصالحهم. ويبدو أن ترويع الإيطاليين ليس حكرا على كامورا، إذ تحتل المرتبة الثانية بين أخطر مافيات البلاد 'ndrangheta التي يقارب مجموع إيراداتها 4.5 مليار دولار، وتسيطر على منطقة كالابريا الإيطالية. وعلى الرغم من أن العصابة متورطة في أنشطة مماثلة لأنشطة كامورا، إلا أنها تحصل على معظم إيراداتها من خلال إقامة صلات دولية مع مهربي الكوكايين من أمريكا الجنوبية، وتسيطر على معظم سوق المخدرات عبر المحيط الأطلسي وعبر الإمدادات إلى أوروبا. كما يوجد لمافيا 'ndrangheta فروع في الولايات المتحدة حيث تنشط بتجارة الكوكايين. إخوان الشمس الروسية. ما زالت عصابة الإخوان الروسية تشكل أكبر مجموعة من عصابات الجريمة المنظمة بالعالم، المعروفة باسم المافيا الروسية. ورغم أن المعلومات الفعلية المتاحة عن جماعة الإخوان الروسية محدودة، إلا أنه من المؤكد أن المجموعة التي تسيطر على مئات الشركات المشروعة في جميع أنحاء روسيا وخارجها تقود أيضا معظم الأعمال القذرة للمافيا التقليدية في البلاد، بداية من البغاء مرورا بالابتزاز والرشوة وتزوير بطاقات الائتمان، وصولا إلى الاتجار بالمخدرات وبالبشر وتجارة السلاح، لجانب تزوير الأوراق المالية وغسيل الأموال، وحتى الاحتيال على الإنترنت والقرصنة. ولا يوقف عصابة الإخوان الروسية شيء عن تنفيذ أعمالهم القذرة، فينفذون يوميا جرائم قتل وأعمال عنف لتحقيق أهداف أعمالهم والقضاء على المنافسين. كما يمتد تأثير هذه المافيا إلى ما وراء حدود روسيا، حيث تحتفظ جماعة الإخوان الروسية بتأثير قوي أيضا في الولايات المتحدة، لا سيما في شيكاغو وسان فرانسيسكو وميامي، غراند رابيدز ونيويورك، وتعد من أقوى المشاركين في العالم في تجارة الهيروين القادم من أفغانستان، ويبلغ مجمع إيراداتها 8.5 مليار دولار، وتتكون من 10 فرق مستقلة تعمل بشكل مستقل. إلا أن الإيرادات الإجمالية لهذه الفرق تجمع وتوضع تحت تصرف مجلس مكون من 12 عضواً يجتمعون دورياً في أماكن مختلفة من العالم. سينالو ولوس زيتاس. يكفي أن يسمع أي مكسيكي أو أمريكي باسم سينالو كارتيل ليدب الرعب في قلبه وتتجمد الدماء في عروقه، إذ تعد هذه العصابة الأكثر نفوذاً في أمريكا والمكسيك، وتسيطر على جزء كبير من تجارة المخدرات في البلدين. ويقود عصابة سينالو كارتيل الشابو جوزمان، الملياردير الشهير سيء السمعة والذي يعد أغنى وأقوى مهرب مخدرات في العالم بأسره. وقد نفذت هذه العصابة أعمال عنف مروعة بكل مكان حلت به، وتقترب إيراداتها من 3 مليارات دولار، وتعمل كوسيط لتهريب كل أنواع المخدرات وخاصة الكوكايين والهيروين بين منتجي المخدرات في أمريكا الجنوبية وسوق الولايات المتحدة. وفي وقت يرى البعض أن سينالو كارتيل هي المنظمة الأقوى في المكسيك، يعتقد آخرون أن عصابة لوس زيتاس هي الأكثر نفوذاً وبطشاً. ولطالما اندلعت معارك عنيفة بين العصابتين لتحديد المافيا الأكثر نفوذاً في التجارة الدولية للمخدرات، حتى باتت العصابتين تتحملان المسؤولية الأكبر عن جرائم القتل والتعذيب في المكسيك منذ عام 2006. وقد تشكلت عصابة لوس زيتاس أصلاً عندما غادرت مجموعة من القوات الخاصة في جيش المكسيك لدخول تجارة المخدرات المربحة. وسرعان ما اتخذت العصابة من العنف أسلوباً لفرض سلطانها، فأخذ أعضاؤها يقتلون بلا رحمة وينفذون أبشع عمليات التعذيب، لتغدو عصابة لوس زيتاس
أحد أقوى وأخطر عصابات المخدرات في المكسيك، وبلغت سطوتهم حداً لدرجة أنه عندما قتل زعيمهم إيريبيرتو في تبادل لإطلاق النار مع قوات مشاة البحرية المكسيكية في أكتوبر من عام 2012، نجحت العصابة في سرقة جثمانه من السلطات المكسيكية التي تبدو دائما بلا حول أو قوة أمام هذه العصابات. كما تفشل أيضا السلطات الأمريكية بلجم تجارتها بالولايات المتحدة، إذ تشير تقارير إلى أن الأمريكيين ينفقون حوالي 100 مليار دولار سنويا على المخدرات، نحو 6.5 مليار منها يذهب إلى العصابات المكسيكية التي تحتل حوالي 60% من السوق. مافيات على امتداد الأرض. إضافة إلى العصابات والمافيات الأخطر والأكثر شهرة، تظهر عصابات أخرى تحتل شوارع ومدن وأحياء كاملة بالعديد من الدول. ففي كينيا تشتهر عصابة مونخيك المكونة من نحو 100,000 فرد، وهي عصابة إجرامية معروفة بقطع رؤوس كل من يقف في طريقها، فضلا عن ممارسات وحشية ليس أكثرها بشاعة تشويه الأعضاء التناسلية للإناث. وفي البرازيل تظهر عصابة بريميرو كوماندو دا كابيتال، وهي عصابة سيئة السمعة من ساو باولو تضم حوالي 6,000 عضوا، إضافة إلى حوالي 150,000 سجين يعملون تحت إمرتها من السجون. فهي في الأساس نشأت في سجون ساو باولو كفريق لكرة قدم السجن، والآن باتت تنسق صفقات مخدرات مع عصابات أخرى مثل فارك الكولومبية وريوس الحمراء. أما في تايوان تشتهر عصابة باتشو يان بانغ أي اتحاد الخيزران، وهي عصابة من أصول صينية وتتكون من حوالي 10,000 عضو، وقد بدأت أعمالها كآلة اغتيال مدعومة من الشيوعيين الذين سيطروا على السلطة في الصين، قبل أن تتحول لأنشطة أخرى مثل المخدرات والاتجار بالبشر والابتزاز. حتى راكبو الدراجات النارية أسسوا لأنفسهم عصابات خاصة في أمريكا وكندا، فظهرت عصابة ملائكة الجحيم التي تعمل في تهريب المخدرات، إضافة إلى السرقة والدعارة والابتزاز. ويتم التعرف على أفراد عصابة ملائكة الجحيم من خلال ستراتهم التي تحمل رؤوس الموت كشعار. ولأن الولايات المتحدة ما زالت موطن أخطر العصابات، يبرز هناك أيضا عصابة مارا سالفاتروتشا التي نشأت أصلا في سلفادور قبل أن ينتقل أعضاؤها إلى جنوب كاليفورنيا خلال عام 1980. ومنذ ذلك الحين نمت مارا سالفاتروتشا كمافيا دولية، وانتشرت في جميع أنحاء أمريكا الوسطى والمكسيك والولايات المتحدة، وقد أثبتت أنها مستعدة لاستخدام كل أنواع العنف الوحشي لتحقيق أهدافها. محد بمكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي عام 2011 تصنيفها كأخطر عصابة في الولايات المتحدة في الوقت الراهن. وأنت هل تعرف مافيات عربية تقارب بأساليب عملها ووحشيتها المافيات العالمية؟